Z fois cosinus pi sur 4 est égal à grand R plus petit r. Donc, petit r est égal à Z cos pi sur 4 moins donc grand R. Donc, هذه هي l'expression تاع البتي r كيفاش باش تطلع. Donc, Z قلنا 113,2 fois Monsieur 113.20. هاي ونحيو منها زد تعمل 113.20 فوا كوسينوس بي سور 4 ونحيو منها 20,04. 20 لقيتها أي 20,04. 20.04 سي ابوبري 20 20 اوم. فهمنا؟ هذا كيفاش باش نطلعوا البتيتير. ريت كيف يبدا الواحد عنده الفورمول. راهو لحظه ينجم تلميذ مثلا يمشي لبلايص اخرى ويعمل كالكول اخر. دونك انت تعرف انه اذا كان عندك الجرانتير والبتيتير باش تحكي عليهم امشي ديريكتومون للكوسينوس. باهي برا توا نمشيو نشوفوا اش طلب منا تو. في السانكيامون قال اون برانش ريسونس بتيتير طلعناها ولا. Donc, on branche aux bornes de R 1 voltmètre. On fait varier seulement la fréquence N du générateur et on mesure la tension efficace UR. On obtient la courbe suivante, courbe هذه. D'accord? La courbe suivante. On obtient la courbe suivante. Montrer qu'un phénomène de résonance d'intensité se produit pour la fréquence N0 égale à 117 Hz. Monsieur, نقول هنا R est maximal donc I est maximal. هذاك هو شنو نقولوا UR est maximal. Donc, comme UR égale à grand R fois I, donc I est maximal, c'est la résonance d'intensité. هذاك هو بالضبط شنو نقولوا. كيسيون قداه هي؟ cinquièmement petit a كيكا. Donc, في لي كيسيون الاخرين باش نخليكم انتم تجاوبوا. donc cinquièmement petit a باش نقولوا d'après le graphe. أنا مشيت للجراف pour N égale à 117 Hz. إيش عندنا؟ on a UR كما قلت أنت توا est maximal. ومن بعد باش نقولوا et comme UR est égal à R fois I. Ou le R, bien sûr, c'est une constante positive. Positif. Ça veut dire que هذا يخلينا نقول اللي I est maximal. I est maximal. بما أن ال I est maximal, donc le circuit est à la résonance d'intensité. هذاك اش معناها résonance. Et à la résonance d'intensité. Ben, circuit نتاعنا في résonance d'intensité. Quelle est l'observation ou laquelle observation l'oscilloscope peut confirmer ce résultat. في الأوسيلو شنو باش تشوف انت وقت اللي عندك ريزونانس دانتونسيتي. خاطر انت في الأوسيلو اش عندك؟ انت في الأوسيلو عندك اليو دو تي واليو ار دو تي. في الريزونانس دانتونسيتي اليو دو تي واليو ار دو تي En phase. كيبداو en phase. دونك هنا نقولوا En phase. Voilà, c'est ça. Sur l'écran de l'oscillo, هذا باش نشوفوا U de T et UR de T sont en phase. Voilà. Ben. Batra déterminer dans ces conditions l'intensité efficace du courant ainsi que la puissance مش لازم اما باش نطلعوا l'intensité efficace. كيفاش باش نطلعوها l'intensité efficace؟ هنا في الكونديسيون هذوما معناها اليو ار ماكس قد عطاها لنا. هات نشوفوا احنا في الجراف قد عطاها لنا. عطاها لنا 3 فولت هكا. اليو ار افيكاس هكا. يو ار افيكاس ماكسيمال. دونك هنا باش نحي الماكس باش ما تمشيش في بالنا اللي هي يو ار ماكس. دونك تمشي في بالنا اللي هي يو ار افيكاس ماكسيمال. دونك هذه باش نكتبوها كرونتير فوا
I هكذا. Donc grand R fois I. نطلعوا ال I. Donc هي UR sur R. هي 3 باش نقسمها على 60 هكذا. 0,05 0,05 ampères. باهي البويسونس قلنا لا. قال ايوا اسمعين intensité efficace. Monsieur, Un voltmètre branché aux bornes du condensateur indique une tension UC est égale à 34 volts. Donc, à la fréquence N0, déterminer la capacité C du condensateur ainsi que l'inductance L. Oui, monsieur. احنا معنا في الريزونانس Ouais. دونك زد هي grand R plus petit R. هذه اوتر ميثود باش نطلعوا بها الاي، فما لقيتش نفس الريزولتا بريسك. خدها لقيت. Allez, c'est bon, هذيك الماكسيمال. C'est bon, monsieur. Mais, le petit C, un voltmètre branché aux bornes du condensateur indique une tension UC. Donc, هنا عندي ال UC باش نطلع منها C وبعد عندي أنا ال N0 باش نطلع منها ال L. Donc, هنا جيست باش نقولوها فيسا فيسا خاطر باش نمشيو l'exercice الآخر. Donc, في le petit C نقولوا ال UC est égal à I sur C oméga. Donc, C باش تجيني I sur oméga fois UC باش نطلعها بالطريقه هذه. وبعد باش نقول انا اللي ال N0 هي 1 sur T0. ايش معناها 1 sur T0؟ شنو هي الاكسبرسيون بتاعها T0؟ 2 بي 2 بي racine de LC. مال ال N0 كاري ايش باش تعطيني؟ 1 sur 4 بي كاري LC. دونك نطلع ال L باش تجيني 1 sur 4 بي كاري N0. سي فوا ان او كاري. دونك نعمل الكالكول نتاعي. دونك نطلع ال والسي هذوما ماهمش مشكل هكا ولا. دونك ديجا عندنا الطريقه ما ناقص كان الكالكول باش ما نعطلوش رواحنا. Est-ce qu'il y a des questions avant de passer au deuxième exercice de dosage? Monsieur, C égale à 2 10 moins 6 ou L égale à 0,92. هذه 2 ميكرو فاراد وهذه 0.92. يعطيك الصحة وربي يبارك لك. دونك 2 ميكرو فاراد. باهي سيدي نمشيو للإكزرسيس نتاع الدوزاج. مسيو بلي طلع شوية لحظة خليني نكتب الفوق. لحظة برك أنا جيتك. نزيد نطلع. أيه باش يوصلك راهو توا. سي بون هون. سي بون. أيه سي بون مسيو. نمشيو للإكزرسيس الثاني نتاع الدوزاج. Donc, هنا قال toutes les solutions aqueuses sont prises à 25 degrés, température à laquelle le produit ionique de l'eau est KE. حبيت نقول لكم ريمارك يعطيكم الصحة. ال RLC فورسي مازال حاضر عندكم معناها سافا. دونك زيدوا ركزوا على اللوند والدوزاج. أما ال RLC فورسي معناها بريسك معناها 90% من لي كيستيون، أكثر حتى من 90% من لي كيستيون جاوبتوا عليهم والحمد لله من غير مشاكل. باهي. Donc, température à laquelle donc, le produit ionique de l'eau est 10-14. On dispose d'une solution S1 d'un monsieur أنا سيرين. série بعثتها لكم هي نتاع دوزاج اسيد باز اسمها سيري 27/4/2021. بعثها من بكري. لحظة. يعني تحبوا تو نعاود نبعثها لكم. أي مسيو عاودة بعثها لنا حتى ما لقيتيش. باش نبعثها لكم على الزوم. بلي مش سامحني من بعد ما نكملوا هذا كنت نجم تعاود تبعث لنا السيري نتاع الفورسي اللي كنا نخدموا فيها خاطر انا ما لقيتهاش قاعد نتابع بالاكران. الله يبارك. عاشك. دونك باش توصلكم السيري على الزوم. دونك نمشيو لهنا وهذا يمشي.
Voilà, donc tu sur le coup. Série الأخرى حاجتكم بها زادة. وين بتاع ال RSA هي. فوالا بعثتهم لكم على الزوم دونك كيف توصلكم على الزوم كليكيو عليهم تو يعمل لهم téléchargement. باهي. Alors on dispose d'une solution S1 d'un monoacide A1H de concentration C1 inconnue et d'une solution S2 d'un monoacide A2H de concentration C2 inconnue. On effectue quelques mesures afin de comparer ces acides. Première opération, mesure de pH. Donc هنا عطاكم المسure نتاع البي وانتم ما عندكمش فكره لا على C1 ولا على C2. D'accord? Deuxième opération, dosage des solutions. À l'aide d'une solution d'hydroxyde de sodium NaOH de concentration Cb égale à 10-2 mol litre moins 1, on détermine le volume VBE qu'il faut ajouter à 10 ml de chacune des solutions. يعني le VA بالنسبة les deux solutions هو 10 ml. يعني l'acide A1H خذا منه 10 ml والacide A2H خذا منه 10 ml de chacune des solutions acides pour atteindre l'équivalence. Le VBE1 هو 11 ml ou le VBE2 هو 17 ml. On calculer les concentrations C1 et C2 de chaque solution. Donc هنا كيفاش باش تعملوا الكالكول نتاع الكونسنتراسيون C1 و C2؟ شنو هي الريلاسيون باش تعملوها؟ l'équivalence. Donc là. Donc, je vais une première question. Je vais à l'équivalence acido-basique. عندي Na تساوي NBE. معناها CA fois VA égale à CB fois VBE. Donc CA تطلع لي CB fois VBE sur VA. Donc بعد نجي نقولوا pour l'acide A1H نعطيه الكا جينيرال وبعد نخدم بالواحد بالواحد. A1H donc C1 باش تجيني CB fois VBE1 على VA. CB قد عطاها لنا عطاها CB 10-2 هكا والVBE1 11 والVA 10. Donc 10-2 fois 11 divisé. هنا 11 10-3 هكا والA 10-3 دونك هنا ثم 10-3 وهنا ثم 10-3 نجم ما نكتبهمش. علاش؟ خاطر باش يتنحى. دونك باش تجينا 11 10-3 هكاك والا 0,011 مول لتر موان 1. دونك توا باش نتعدى باش نمشي للاسيد A2H. C2 باش تجينا donc CB fois VBE2 sur VA كالعادة 10-2 وتوا fois 17 sur 10 donc تجيني 0,017 مول لتر موان 1. D'accord? Donc متفاهمين؟ أيوة. نمشيو الكيسيون اللي من بعدها. اي مسيو. Ça va؟ ثماش سؤال هنا؟ اي سافا. Ça va. Ben, نمشيو الكيسيون اللي من بعد الكالكول. Compte tenu des résultats des mesures, précisez en le justifiant lequel des deux acides est le plus fort. نحسبوا مع اللوج دو سي قلنا كان قاعد البي هاش معناها راهي
دونك هات نمشيو معنا احنا نحسبوا موان لوج دو سي 1 ونحسبوا موان لوج دو سي 2. شوفوا سي 2. باهي هاي سيدي مرة ناخذ باج أخرى. كيستيون قداه هذه؟ دوزيامون بتيتا هكاكا. دوزيامون بتيتا. دونك باش نمشيو في الدوزيامون بتيتا باش نقولوا له pour A1H هات ناخذوا موان لوج دو سي 1 هي موان لوج. احنا عندنا البي اتش هكا ولا دونك هي موان لوج دو 0.011 قد تطلع هذه 1 فيرغول. سير سامحني احنا في الكيسيون هذه باش نلوجو شكون ليكيل دو اسيد اي لو بلو فور معناها الفورس نتاع لي اسيد اي باش نشوفوا اسكو لاسيد فور وواحد اي فور مسيو اي كيفاش باش تعمل؟ تو اف معناها هذه الريبونس نتاع بيتي بي مش نتاع بيتيتا. بتي باش قال Petit b قال لنا préciser en justifiant si l'un des acides est un acide fort ou si ceux sont des acides faibles. بزاسيد فين اي مالا كيفاش باش تعمل هنا؟ كيفاش باش تبين؟ تو نحسبوا تو اف ايوا كحسبت التو اف شنو باش تعمل بها التو اف؟ نجم نقارن بها ولا كيفاش تقول؟ كيف باش اللي أقرأ؟ عنده خلينا نواصلوا معاها. سيبوزون انت حسبت التو اف تو 1 اف وتو 2 اف حسبتهم الزوز شنو باش تقول من بعد؟ اللي عنده تو اف اكبر هو البلو فور. صلي على النبي. إيه ما تجيش. اللي عنده تو اف الاكبر هو البليفور. فانا كونديسيون شنو هي الطائف الكونديسيون؟ الأصغر مش الأكبر. هذا لازم كونسنتراسيون دو ميم كونسنتراسيون يبداو كيك. احنا هوني لعنا ميم كونسنتراسيون هوني كيفاش نحسبوا التو اف كي نلقاوها ارا وفور وكي نلقاوها اقل من ارا وفي كيما باش نعملوا بالمول لوك دو سي. النجمو نحسبوا خاطر احنا شنو عندنا والا تعمل المون لوك دو سي كيف تنجم تعمل خاطر كيف دير نفس الريزولتا مسيو خاطر ما عندناش ميم كونسنتراسيون ما عندناش نفس الكونديسيون. ما عندناش نفس الكونسنتراسيون دونك لهنا نمشيو نحسبوا المون لوك دو سي معناها هنا ولا نحسبوا التو اف نحسبوا التو اف سينون باش تولي خدمه كبيره سينون من الريبونس باش تولي ما عادش سهله. اما خلينا نجربوا احنا برا ما يسالش نجربوا التو اف ما يسالش ناخذوا بالنسبه للاسيد A1 هاش دونك هات راه في الاسيد A1 هاش جربوا لي التو 1 اف وجربوا لي التو 2 اف خلينا نقارنوا باللي تو اف الساعه مبدئيا خلينا نثبتوا. شوفوا لي تو 1 اف التو 1 اف اش معناها؟ معناها 10 puissance moins pH 1 sur C1. عندكم البي اتش حاولوا هو عطانا من بي اتش ما عطاناش من بي اتش. عندهمش نفس البي 0,11 monsieur. لولا 0 لولا 0.11 ثانية 0,058 وهذه 0 أكثر من 0,05 معناها هنا 0,58 معناها هنا سيبلمون إيه لا لهنا لا هنا تو ديبون من الكونسنتراسيون. هنا ما نجموش نحكموا راه هنا مادام ما عندهمش نفس الكونسنتراسيون ما نجمش نحكم. ما عرفتش عليا انا كل واحد شنو الكونسنتراسيون نتاعو فهمتوني ولا لا؟ دونك هنا البي اتش 1 2.9 البي اتش 2 هي 3 دونك ما عندناش نفس البي اتش وما عندناش نفس الكونسنتراسيون. شنو نعمل؟ اصلا نورمالمون ما نجموش نستعملوا التو اف على خاطر من بعد منطقه اي صحيح كلامك صحيح. اما احنا حبينا جوست نعملوا فيريفيكاسيون طلعوا الاثنين فابل
دونك كما قلت انت توا حكايه التواف ما عادش تمشي هذه. ريتوها حكايه التواف هذه ما عادش تمشي. دونك حكايه التواف ما عادش تمشي. على خاطر لهنا باش تنجم تحكي بالتواف يلزم الاثنين عندهم نفس الكونسنتراسيون وانت ما عندكش الكا هذا. دونك مالاش باش نعمل؟ هنا كان عينه باش يعطيني ميم بي اش راه قال لي 2.9 2.9 يعني هو كان ينجم يكتبها الحكايه اما هو ما كتبليش 2.9 2.9 كتب لي 2.9 و 3 سي با لا ميم شوز. شوفوا بالكا مش مالا نشوفوا بالكا نشوفوا بالكا تو ما عادش عندنا حتى حل تو باش نشوفوا بالكا. دونك هنا دونك لهنا باش نحيو هذه ونمشيو نشوفوا هنا بالكا. دونك بالكا شنو عندنا؟ عندنا اللي الكا في الكا جينيرال هي شنيا؟ هي ا يعني كا اكبر هو بلو En basique, في h 3 او بلس بلوس سور الفورم sur AH هكا ولا؟ دونك هذه باش تجيني H3 او بلس او كاري او كاري سور سي موان Y اف. خاطر انا ما عنديش حتى فكره اللي هما فابلمون يونيتي سي موان Y اف. لكن الاي اف لهنا شنيا؟ الاي اف هي الاتش 3 او بلس. اش معناها؟ معناها هي اتش 3 او بلس او كاري يعني سامحوني هي نتراجعوا شويه. دونك هي 10 موان بي اش au carré sur C moins 10 moins pH. وقتها نمشي لل AAH ونحسب له ال KAA نتاعو خاطر ما لقيتش نفس ونمشي لل A2H ونحسب له ال KA2 نتاعو. وقتها نعرف انه الاقوى. علاش؟ car les deux acides ils n'ont pas la même concentration ni le même pH. هنا لابد باش نحسبوا كل واحد نحسبوا له حسب البي اتش نتاعو وحسب بيان سور الكونسنتراسيون نتاعو. هاي ترى اعملوا الكالكول نتاع الكا 1 والكالكول نتاع الكا 2. الكا الأولى مش 1,62 10 moins 4 10 موان 4 هكا. ايوا والثانية بيان سور الكا 1 سون يونيتي هكا. Quem 6,25 fois 10 moins 5. هذا 6,25 fois 10 moins 5. معناتها كا 1 هي بلو فور كو الكا 1 اكبر من الكا 2 صحيح ولا؟ كا 2 دونك A1 هاش بلو فور كو A2 هاش. Donc A1H est plus fort que A2H. Donc هذه بالنسبة للكيستيون الأولى. دوزيامون بوتيت ا لقيتهم ما عندهمش لا ميم كونسنتراسيون ولا ميم بي اتش ديريكتومون باش نمشي للكا ا. دونك في البوتي بي مسيو هنا ما نستعملش تابلو دافونسمون باش نخرج لي انه الهاش هي الاي اف ولا هي هاش 3 بلس. اي نعمل التابلو وباش نخرج منها. اما انا هنا استعجلت شويه خاطر ديجا ما عادش وقت. اما يلزمني نعمل التابلو. في العاده احنا قلنا دائما كي باش نستعمل الكا لازم نستعمل التابلو. مسيو وي مسيو الكا ممكن نخرجها من الاكسبريسيون تاع البي هاش. ما عندنا البي هاش ما عندنا السي دونك نعرف دي اسيد فابل. سامحني انا الاكسبريسيون تاع البي اتش فكرني فكرني فيها الاكسبريسيون تاع البي اتش. عنده مي بي كا ما لوك دو سي ما خاطر نعرفهم دو اسيد فابل. وهذيك نتاع انا اسيد هذيك اسيد فابل فابلمون يونيزي. انت عندك فكره اللي هما فابلمون يونيزي؟ ما نعرفش اي في واضح. هنا بيان سور لي دو اسيد سون فابل. داكور هذه كيستيون بي. قال لي شوف لي دو اسيد هل ترى واحد فابل ولا واحد فور؟ ما نقولش A2 هاش فابلمون ايونيزي. لا ما طلبنيش. قال لي بين لي واحد فابل واحد فور والا الاثنين فابل. دونك انا لقيت الاثنين فابل.
ايوا باهي نمشيو للكيسيون من بعد. Écrire l'équation de la réaction support du dosage de l'acide A1H avec la solution d'hydroxyde de sodium. ايوا شكون يذكرنا توا كيسيون قداه هذه بي سي ياك شنو السؤال؟ l'équation de dosage. بالله اللي عنده الحس يسكر الميكرو حتى لين يبعد عليه الحس. دونك البيتي سي l'équation de dosage نتاع A1H. الدوزاج مع شكون هذا؟ مع الباز فورت NaOH. NaOH كيما قلنا كان الليله باش نعوضوها باز فورت يا جماعه. اخي وينهم الجماعه الاخرين؟ يضربوا في النوم. أنا هدي. وينكم؟ لا آلاء franchement عزيز غادة وينكم؟ هذه الكوثر لميس. دونك هنا كي تكون عندي باز فورت في ليكواسيون باش نعوضها واش موان والرياكسيون كيفني moins puissance de deux. توتال. ايش باش تعطينا الرياكسيون توتال؟ A1 moins plus H2O. H2O. دونك ثم سؤال على الماسنجر. دونك هنا ايش قال لنا السؤال؟ قال لنا VA عطاها لنا في لينونسي. هنا روان قالت نجموش نقولوا ام بي اش. لا ما نجموش نقولوا ام بي اش خاطر ما عطانيش ام بي اش. لو بلو بوتي نو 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 يا روان ما عطانيش نفس البي اش. باهي نمشيو للبوتي دي توا. مش ما فهمتش. نعم ما فهمتش ليكواسيون. فهمتي علاش عملنا علاش عملنا؟ وهاج ما هو الاو اتش مو شكون معاه؟ او اتش مو هذه كي جات شكون جا معاه؟ جا معاه انا بلس صحيح ولا؟ هذه هي الباز صحيح ولا؟ اللي اسمها انا او اتش. الانا بلس شنو نوعه؟ شنو حكايته الانا بلس؟ ايون سبيكتاتور. والسبيكتاتور يتحط في ليكواسيون؟ لا لا. دونك ما سامحني فيه ما عليه كان يحترم روحه ويشد بلاصته ما يتحطش فوق المنصه على خاطر هو ماهوش اكتور هو سبيكتاتور يقعد له يتفرج في العباد تتنافس. باهي justifier dans ce cas dans le cas de la solution S1 si le pH à l'équivalence est inférieur égal ou supérieur à 7. supérieur à 7 علاش؟ خاطر c'est un dosage d'un acide faible par une base forte. Très bien. Donc باش نقولوا هنا il s'agit du dosage d'un acide faible par une base forte. Donc, la solution est basique à l'équivalence. هذه معروفة كي يكون عندي أسيد فور باز فورت كيفاش يكون السوليسيون في الإيكيفالونس في الأسيد فور باز فورت؟ يا جماعة الخير في الأسيد فور باز فورت السوليسيون كيفاش تكون؟ نوتر تكون. باش تكون نوتر. دونك وفي الأسيد فابل باز فورت كيفاش تكون السوليسيون؟ سوليسيون بازيك. بازيك يا بنتي. Donc, في l'acide faible base forte باش تكون solution basique والبي اتش او supérieur à 7. Donc ردوا بالكم عندنا دو كا احنا ما عندناش 3 مش كيما العام اللي فات سنا عندنا دو كا acide fort base forte la solution est neutre à l'équivalence acide faible base forte la solution est basique à l'équivalence. Ben, afin de vérifier d'une autre façon les conclusions précédentes, on réalise une troisième série de mesures. Pour cela, on mélange 10 cm3 de S1. معناها هنا اخذ 10 cm3 اللي هي الفي ا اللي حكينا عليها قبيله كان تتذكروش. الفي ا قد اخذها قبيله ها هي ريتوها 10 millilitres. الفي ا اخذها 10 مليلتر. سوليسيون اسيد اخذها 10 مليلتر. اش عمل تو؟ خذا 10 مليلتر من الاسيد
وقد زادوا في السوليسيون اس 1 زادوا 5.5. ال 5.5 هذه يا جماعه، ال 5.5 شنو تمثل هذه؟ VBE un demi. يعطيك الصحه. دونك في الاس 1 الفي بي او قداه 11، قد زاد هو 5.5. مالا هنا علاش يحكي لنا؟ قال لك يحكي لنا على البوان دو دومي Demi équivalence. مالا 3.8 هذه باش تكون PKA. يعطيك الصحة. وفي الاس 2 زاد 8.5، ال 8.5 زاد كيف هي الفي بي او سور 2. دونك كيف هنا عندي بي كا ا. قال indiquer le nom des mélanges obtenus lors des deux expériences. الميلانج هنا c'est une solution tampon. Donc au point de demi-équivalence عندي solution tampon. Citer leurs propriétés. Donc pour une solution tampon, le pH ne varie pas suite à une dilution modérée. Le pH diminue très faiblement suite à une addition modérée d'un acide. Et le pH augmente très faiblement suite à une addition modérée d'une base. هما لي بروبريتي تلقاوهم في الكتاب في الرابيل نتاع الدوزاج. في الرابيل نتاع الدوزاج تلقاو لي 3 بروبريتي هذوما. قال nommer la grandeur caractéristique de chaque couple acide-base qu'on peut déterminer grâce à chacune de ces deux expériences. Donc الجراندور اللي نجموا ناخذوها من لي زيكسبيريونس هذه يتسمى le PKA. Donc préciser la valeur correspondante à chaque couple acide-base. Le PKA1 هي 3.8 و PKA2 هي 4.2. Ces mesures confirment-elles le classement des acides cités? Donc في الكلاسمون باش نقولوا له؟ باش نقولوا له انه كي نستعملوا لي PKA شنو نقولوا؟ L'acide le plus fort est celui qui a le PKA le plus petit. يعطيك الصحة le PKA le plus petit. Donc 3.8 أقل من 4.2 معناها ال A1H est plus fort que A2H. نفس الكلام اللي قلناه قبيله. لقينا KA1 أكبر من KA2. Donc ال A1H est plus fort que A2H. فهمنا؟ Donc في البوان دو دومي équivalence عندي solution tampon. السوليسيون tampon عندها 3 بروبريتي يلزمنا نحفظوهم، موجودين قلت لكم في الرابيل وبطبيعه بريسك مع لي جروب الكل خذيناهم. اسم الجراندور اللي نجموا ناخذوها من البوان دو دومي ايكيفالونس هو البي كا ا. وكيف نعرفوا لي بي كا ا؟ نعرفوا اللي امام سامحوني بالبي كا ا لاسيد لو بلو فور هو اللي عنده البي كا ا الاقل. عندي 3.8 وعندي 4.2 دونك l'acide A1H il est plus fort que A2H. Donc في الكومباريزون باش نتذكروا قلنا في الكومباريزون اذا كان نحب نكومباري بالبي كا في الاسيد اللي عنده البي كا الاقل هو الاقوى، في الباز اللي عنده البي كا الاكبر هو الاقوى. كي نحب نعمل كومباريزون ا ميم كونسنتراسيون في الاسيد نقول البي هاش الاقل، في الباز نقول البي هاش الاكبر ا ميم كونسنتراسيون. كيف نحب نقارن بالتو اف نفس الشيء بالنسبه للاسيد والباز ا ميم كونسنتراسيون. الاسيد والا الباز الاقوى هو اللي عنده التو اف الاكبر. الاسيد والا الباز الاقوى هو اللي عنده التو اف الاكبر. وكي نحب نقارن ا ميم بي هاش زاد الزوز كيف ا ميم بي هاش بالنسبه للاسيد والباز اللي عنده الكونسنتراسيون اقل هو الاقوى. s'il vous plaît est-ce qu'il y a des questions؟ رانا نحن قاعدين نتذكروا باش كي نبداو في ان شاء الله في الريفيزيون تبدا امورنا واضحه. الديسكسيون اللي نعملوا فيها راه مهم برشا باش الناس الكل تشارك في الديسكسيون، باش الكلام هذاك لي ريمارك اللي يقولوهم اصحابنا ولا ساعات حتى الاسئله كما حكينا اليوم في فما دي جروب قراو قالوا لي مسيو معناها لي كيسيون ثم برشا دي كيسيون تري انتيليجون دونك استفدنا منهم بالباهي. يعني التلميذ كيف يسال ساعات ما يعطيش قيمه للسؤال، لكن السؤال تلقاه مهم برشا يذكرنا في برشا حاجات. وديما دونك ديما نشاركوا ديما نسالوا باش حتى خاصه في الجامعه ديما الشك طريق الى اليقين. انا مسيو. ايوا اسكو يا دوتر كيستيون سي فو بلي؟ حسيتكم تعبتوا شويه. دونك احنا بيان سور استجابه للطلب نتاع التلامذه حبينا نبداو 10:30 دونك كملنا ل 12:30. كان تحبوا غدوه نبداو 10 ولا 9:30 كما تحبوا. ان شاء الله 10:30 يقولوا لي خير خاطر هو ديجا حتى في الكونيكسيون خير انا حسيت. على خاطر من بعد ما انت جوست 9:30 ولا 10 بدا الناس الكل كونيكتي دونك حتى من الغيزو يطير.
دونك نشوفوا معناها الواحد يحاول راهم باهين برشا لي سيونس هذوما مش في لي كوريكسيون تلقاهم في كل بلاصه تلقى الكتب وفيهم لي كوريكسيون. اهم حاجه في الحكايه هي الديسكسيون. انا نحب نعرف كتبت هذه علاش، ولا انت كتبتها لي انا كي ناخذها في كتاب ولا ناخذها في بوليكوب ولا في حاجه مكتوبه نقراها ممكن نفهمها، ممكن في ساعات ما نفهمش علاش عمل لك هيك. دونك كي نعملوا ديسكسيون نفهموا علاش، وكل واحد مثلا يجاوب اجابه ساعات تلقى ثم نقطه هو ضايع عليه ماهوش متذكرها ويجاوب بجواب غلط. دونك كيف تذكروا في النقطه هذيك يولي يصلح روحه مرتين ثلاثه اربعه سي ما عادش ينساها الحكايه. ايوه مسيو عندي كيستيون مش في ليكزيرسيس نتاع ما ثم حتى مشكله. وي مسيو شوف في الوقت اللي عطانا الكور نتاع ان اون فونكسيون دو ار هذيك في الان 0 وقتها قلنا باش اليتا دو ريزونانس دانتنسيتي اي في ليكزيرسيس اللي قبل هذا. اي مسيو وقتها نذكرك انت قلت لنا اي ماكس الي ماكسيمال مش اي الي ماكسيمال ذكرت. دونك خاطر هي لا اي افيكاس والا اي ماكس كما تحب تقول اي افيكاسي ماكسيمال والا اي ماكسي ماكسيمال كما تحب. انت وشنو عطاك معناتها في انت وشنو عطاك؟ كان عطاك بالافيكاس تقول اي افيكاسي ماكسيمال، كان عطاك بالماكسيمال تقول اي ماكسي ماكسيمال. داكور اوكي. وينجم نعطيه لك زيد اون فونكسيون دو يو ار مسيو ومن بعديك تخرج لي كيما عطانا معناتها اي اي ينجم كيما تو انت قلت يو ار ماكسيمال. دونك يو ار باش تكتب ديما ار فوا اي. الاي يعني الاي افيكاس ماكسيمال اللي نحكيو عليها. الاي افيكاس ماكسيمال. اوكي ميرسي. مسيو قدوة باش نصنفو فورسي كيفاش؟ قدوة باش نعملو كوريكسيون تاع لي زيكسيرسيس اللي قادو تاع الفورسي. مازال ثم اكزرسيس فورسي اخر وثم اكزرسيس اوند راه محلوين برشا. كان واش نرجع لكم للسيري دونك السيري هذه شو سيري اللي بعثتها احنا صلحنا دوز اكزرسيس ولا مازال اكزرسيس اخر فورسي. داكور دونك جاوبي الاسئله اللي عملناهم تو في السيت كمل تعمل لنا ريداكسيون تاعهم باش نجموا ناخذوهم. باهي نتاع السوليسيون طامبون لي مش تاع سوليسيون طامبون اللي بعدها نتاع نتاع جوست الكلاسيفيكاسيون تاع لي زاسيد والسؤال. اي هاتون نكملهم ونعاود نطلع الفيشي خاطر انا طلعته تو دونك هنا عطانا يو دو تي و يو سي دو